بالك تهضر فينا هاد الصوالح اخويا، لا تفهمنا. قلت لك الداخل ما تقوليش هاد الهضرة، تبغينا مشاكل عليها. كي تكمل هاد السيد والله والله هذه صرات لي في واحد القرية، صرات لي في قرية اسمها بنملوكه. هذه القرية رحت ولدت على جوع 4 تاع الصباح حماره. كي كملت قلت له ودي شحال، قال لي شحال تعطيني 200,000. 4 تاع الصباح قال لي شحال، قلت له 200 200 100 و 100. قال لي تبقى تديها هي وولدها. فهمت؟ فهمت؟